سلام بنات، غنتلاقاو فيديو جديده هذا النهار. لا فيديو ديال اليوم بحال لي فيديو ديال شحال هادي يوتيوب ديال 2014 2015 2016 اللي ساعه كنجي نقول اوكي ليلى خاصنا نرجع لهاد لي فيديو. دونك خليكم معنا. اول حاجه قبل ما نبداو، اذا كنتي باقي ما تابونيتي في لاشين abonne-toi et si tu es déjà abonné ما تنساش انك تاكتيفي لا بتيت كلوش ديال لي رابيل كوم سا يوصلوكم لي فيديو ديالي اشاك فوا كو جو بوست. سورتو كو دابا كنبوستي 3 نوبات في السيمانه. في هاد لا فيديو هادي غنحاول نهضر على لي برودوي باغ catégorie et les produits voilà les غادي نبدا بهم هما les produits pour le corps et ça va être les gels douche. شحال رجعتوا لي برودوي فيني ديالي القدام غتلقى اشاك فوا كنهضر على لي جيل دوش نتاع ريتويلز مي صافي او بو دا مومون صافي تساتوريت. انا طلعوا لي في راسي ما بقيتش الروايح كامل جربتهم لا تيكستور صافي تسنسي بها، بغيت نرجع لشحال هادي تو سامبلومون. مشيت شريت هذا سي لو كوتيج. هذا الي او مونوي دونك هذه سي اون ويل دو دوش وانا اللي عندي لا بو سيش الدس ديالي ناشفه. هذا لو جيل دوش هذا كيولمني بزاف. الريحات ديالهم زعما لي سونتور ديالهم كاملين كيعجبوني مي ما بريفيري كتكون هي هذه نتاع المونوي. دونك هذا فريمون سي ان برودوي اللي خدمته اللي عجبني. دايوغ جو بونس هاد لي برودوي اللي غنوريكم كاملين تقريبا كلهم دي كود كور، لانني انا قبل ما كنشري كندير بحث مفصل ومطول وفي ما كانش فيديو برودوي فيني كنمشي كنشوفها باش كنعرف الاراء ديال الناس. ودايوغ هذا هو الهدف نتاع هذا الفيديو، ماشي باش نوريكم انا لي برودوي اللي ساليت مي باش نتوما ملي تبغيو تشريو شي منتوج تكون عندكم فكره عليه. لو دوزيام هو هذا بوتي مارسيي او لي دو فاني. دونك هذا غتشوفوه مكتوب بسبلونيه سي بيزار مي ان توكا شريتو من اكسيون اي فريمون هذا ريحته زوينه سا ريست. تعقلوا لي فيديو القدام برودوي فيني كتكون معايا ايناس كتجي Oui, on fait avec la soupe. Tu es trop belle avec la jupe. هاد النهار معنا كيكه وكيكه بالعكار حمر. ريحته فريمون زوينه بزاف. لو بتي مارسيي راكم عارفين سي اون فالور سور. نيفو هيدراتاسيون حتى هو زوين كيهيدراتي لو كور اي لا فيديو الماجيه ان شاء الله برودوي فيني نهضر لكم على اون اوتر سونتور جديده حتى هي الي مانيفيك. مي هذا الا كتعجبكم الريحه ديال لافاني اون بلو دو سا كتبقى شاده بالذات جو فو الكونسيل. غادي نبقاو في الصابون ولا الصابون باختصار. الا غادي نجيو لي سافون ديال اليدين بوندون دي زاني اي دي زاني اي دي زاني على الاقل هادي واحد العامين ولا 3 سنين وانا كنخدم الصابون ديال اليدين تاع بات اند بودي ووركس. اشاك فوا كنت كنوري لكم في شي فيديو مي كنت صافي تسالي لي ستوك لان كانت سوات كتجيبوا لي ماما ملي كتمشي للعمره ولا كانت كتجيبوا لي لينا من لي زيتازوني. اي كانت عندي صراحه واحد الصفراء اللي سيتي بريفو في افريل اللي كنت غادي نمشي عندنا لي زيتازوني. دايوغ ما كوموند راها كتسناني تما تاع بات اند بودي وركس مي بون ما كتبش. اي دوكو بغيت كنقول شنو هي الالتيرناتيف اللي غتخصني لشي سافون نتاع اليدين اللي ما كينشفش باسكو لا فريمون يدي كينشفوا بزاف كثر من ذاتي. اي ابري اون بوتيت ريشيرش لقيت انهم لي سافون نتاع ريتويل. دونك اوكي ما بقيتش كندير لي جيل دوش مي وليت كندير لي سافون ديال اليدين. دونك لا سونتور اللي عندنا هنايا هي دو ريتويل اوف هابي بودا. دونك هادي سي جوست اون ريشارج. دونك كنشري القريعات اي ابري كنجي ملي كتخوا كنعمرها بلا ريشارج ديالي سا روفيان ان تو بتي بو موان شير صراحه. راه ما ناقصاش بزاف حلي غتشري قرعه بحال هذا مي بون بور لا بلانيت باش اشاك فوا نشري قرعه واللوح البلاستيك وداكشي كامل جو بريفير انني ندير دي ريشارج. اي هادو فريمون زوينين. عندي دو سونتور في الدار اشاك فوا ملي غتسالي شي حاجه غادي نوريها لكم. من بعد لو كور غادي ندوزو لي شوفو اي هنا غنوريكم ولا لو ماسك اللي كنت كنخدم اللي ساليت. عندي شي وحدين صراحه ساليتهم مي في ديك الوقيته ما كنتش اولا فيلمي برودوي فيني دونك لحت بزاف مي قلت نخليكم غير هذا لو بوتي هذا اللي هو نتاع ميرميد سي لو فيتامين سي اي هذا سي ان افتر سان هير ماسك. ريحته غزاله سا سون لو سيترون. عرفتي ديك الريحه نتاع السيترون الجاده. اي هذا كنا كنديروه ملي كنا في اسبانيا في الصيف سورتو من بعد لا بيسين من بعد الشمس. اي فريمون الشعر ما تكرفش بقات لا ناتور دو شوفو زوينه ورطيبه. دايوغ هاد لا مارك هادي كامله لي برودوي ديالهم كاملين عجبوني اي جو فو لي كونساي. دابا غادي نجيو لي سوان اي لي برودوي بور فيزاج. اول حاجه اللي غادي نوري لكم هو هاد لو بوتي. دونك هذا سي ان فورما مينياتور.
دونك هذا سي ان بوتي سيروم كونتور دو لوي. دونك النصيحه اللي يمكن لي نعطيكم قبل ما تمشيو تشريو ان سوان سي vous avez la possibilité انكم تمشيو تطلبوا ان بوتي échantillon ولا ان بوتي فورما باش كتجربوه قبل ما تمشيو تانفيستيو في لي سوان، لان اون جينيرال هاد لي سوان دو استي لودور اللي شتي يكونوا غاليين، خاصكم على الاقل واحد 60 65 70 اورو داكشي كامل. دونك انا كنت خديت هذا سي لو فوالا سي لو اي كونسنتريت ماتريكس et كنديرو في لو كونتور دو لوي اي فريمون يعجبني نيفو هيدراتاسيون كنديرو بالنهار. اي لو تروك اللي يعجبني فيه بلوس دونك هذا ساليتو وشريت واحد اخر جديد اللي يعجبني فيه بلوس هو فيه هاد لا بوتيت بي. دونك هادي ملي كتابليكي لا كريم وكتجي تماس بهاد لا بارتي هادي بحال اللي كدير ان بوتي مساج لو كونتور دو لوي ديالك. دونك لا كريم استي لودور ولا لا مارك استي لودور كتعجبني بزاف تو سكي انتي اج سورتو لي سوان كونتور دو لوي ديالهم. Pour ce qui est masque de visage, هنا غنوريكم deux masques Glam Glow. هذا c'est un coup de cœur et هذا c'est pas un coup de cœur. هذا كتعرفوا c'est le masque super mûr, c'est le masque purifiant اللي ما كيخليش لي بوان نوار يتكونوا وكينقي البشره من الداخل. ريحته فيها شويه نتاع لامونط، كتحس بانه ملي كديرو في وجهك كيبدا سابيك، البلاصه اللي عندك فيها المسامات شويه عامرين كينقط لك بالكحل. دونك فريمون كتشوف وجهك في شي بلايص هنا في المنخار كيولي كله منقط، اي ديك المسامات هذوك كيخويهم اي كينقيهم. دونك انا هذا بور موا سي ان كو دو كور. شفتيو عندي بليزيور فوا كنديرو بزاف نوبات، كنشري بزاف ديال لي برودوي اللي كينقيو مي ابري كتكون هذا عندي فالور سور. مي في Glam Glow ما عجبنيش هذا سي لو غرافيتي مود. دونك سي لي ماسك بيلوف. لي ماسك بيلوف هما لي ماسك اللي كنديروهم ان كوش اسي ايبيس باش هو كيجي كيديكولا وكيمكن لك تزولو هكا. سوف كو هذا جربت كوش ايبيس، جربت كوش فين، جربت جميع انواع لي كوش اللي يمكن لي ندير. اشاك فوا ما كيزولش كامل. كنزول من هنا وفتي لي كيبقى لي في حناكي كيبقى لي فريمون بزاف، وباش تزولو سي ايبر ديفيسيل فريمون. كندير بضفاري هكا وكندير هنا هكا باش كنجيو كنزول ديك لاكوش اللي كتكون تاع هذا بالماء. مهم روينه. دايوغ بور فو دير عندي واحد اخر مازال جديد ما حليتوش، وهذا قلت انا بعدا سا ما والمنيش. تقولوا لي نتوما الراي ديالكم عليه الا كنتو فايت لكم جربتيوه. ديسون سير دائما في الوجه في لي برودوي سوان بحال اللي غادي تلاحظوا كنخدم بزاف لي سوان. كاينه سير ما شويه. كاين هذا اللي هو لو بور ديماكيون ديال استي لودور. واو هذا فريمون كنت بديتو، كان عندي شحال هذه كنت بديتو وحبستو وعاوتاني رجعت له. تشوفي كوا عاودت رجعت له اي فريمون الي مانيفيك. دونك هذا سي لو ادفانس نايت. دونك سي لا ميم غام ادفانس نايت بحال اللي وريتكم تاع لو كونتور دو لوي. دونك هذا سي ان بوم نيتويون. كدير شويه كدير ما بين يديك اي كدير ماكي وجهك، كيبقى شويه وكدير في عينيك فمك اي ابري كتغسل وجهك كلشي كيزول في دقه واحده. سي مانيفيك. دونك هذا سي ان كو دو كور. ما شريتوش pour la simple raison c'est que عندي un beurre démaquillant اللي كنخدم دابا et je suis tentée بلو beurre démaquillant ديال كلينيك. مي ملي غنجرب هاد الجوج وغنساليهم غادي نجي غادي نعاود نشري هذا سون فوت. بيان سور واخا كنديماكي وجهنا وكنلقاو ان برودوي كي ديماكي بيان، غادي خصنا ناري الطياره غادي خصنا اون كريم ولا اون موس نيتويونت اللي غادي نغسلو بها وجهنا. اي هذه اللي غنوريكم دابا سا ريست اون فالور سور عندي. il s'agit de la mousse nettoyante ديال كوكو فريش. وريتها لكم بزاف ديال النوبات. دونك هذه ريحتها فريمون ديال الكوكو تيكستور موس. سورتو شنو كيعجبني فيها سي كو ديك الريحه ديال الكوكو مجهده. انا جو سوي تري سنسيبل وحساسه بزاف في الروايح نتاع لي برودوي اللي كنخدم. دونك فريمون الا ما كانش لو برودوي ريحته زوينه راه ما كنقدش نخدمو. هذه زوينه بزاف، الريحه زوينه. اي ان اوتر بوين سي كو من بعد ملي كتغسل وجهك ما كتنشفوش، لان كاينين شي صابون ملي كتغسل وجهك ابري كتحس وجهك عاد بحال كيتكمش كيتجمع. هادي نو كيبقى فريمون وجهي ليس ماشي مكمش وماشي ناشف. لو ديرنيي برودوي بور فيزاج وهذا اوسي سي ان كود كور اللي الناس اللي كنخدمو دابا اللي غادي تكونوا شفتيوه في لا روتين ديالي لا روتين دو سوار. دونك il s'agit du لو بيكسي غلو تونيك. هذا سي فيه 5% نتاع لاسيد غليكوليك. دونك هذا سي ان اكسفوليون ان تونر اكسفوليون سيتادير ملي كديرو في قطيين بصح حبيبه ديالي ملي كتمسح بيه وجهك كيزول ديك لا بو مورت كيزولها على لو فيزاج. دوكو كيخلي دائما ديك لو فيزاج عاطي ليكلا اي اون بليس دو سا كيزول ان بتي بو لي تراس اللي تيكونوا عندك في لو فيزاج. دونك هذا فايت اللي خدمته جو بونس اول نوبه بديتو في افريل
mars ou avril 2019 et depuis ملي كنشوفو جي فريمون خاصو واحد ان بتي كو تاع هذا لو غلو تونيك كنجي اي كنشري. اي لي دو ديرنيي برودوي وغادي نجيو هنايا الماكياج. دونك هادو سي دي برودوي اللي كنخدمهم دائما je pense تكونوا devinetيهم انا سورتو كيكونوا عيني هما اللي مقادين. il s'agit d'un eyeliner et d'un mascara. سي هاد لو ماسكارا ديالي كود كور اللي كتعرفوه ديال كلارانس سي لو وندر بيرفكت. اللي كيعجبني فيه سي كو لا بروس اي فين كتهز اسي دو برودوي مي ماشي بزاف باش كتعمر لا بروس اي لو نوار ديالو الي انتونس. اي ملي كديروا فريمون في لي سيل ديالك عرفتي ديك لو ريغار كيتجبد والعينين كيكبروا سا جادور. المهم راكم شفتوا عندي دي زاني كيتسالى وكنعاود ناخذو. اي لو ديرنيي برودوي ديالنا ديال هاد النهار هو هاد سي لايلاينر ديال بينيفيت لو ريال لاينر. بحال شفتيو لا بروس ديالو ولا الشيته ديالو فريمون رقيقه دونك سا تو بيرمي بون مازال فيه شحال ما خدمتو شحال مني ساليتو مي هانتوما شوفوا سا بيرمي انك دير شريطه رقيقه هانتوما حيت الراس ديالو الى ايبر فان. دونك هذا كان برودوي فيني مي ما بقاش برودوي فيني. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجبتكم تكون عطاتكم اون ايدي على لي برودوي اللي كنتو باغيين تشريوهم باغيين تجربوهم. بيان سور اي جو تيان بريسيزي بور نيمبورط كيل برودوي كل واحد و لو تيب النوع ديال البشره ديالو. دونك الحاجه اللي غتوالمني انا يمكن ما توالمكش نتيا. دونك اوسي قبل ما تاخذوا النصيحه تاع شي واحد بالنسبه لشي برودوي شوفوا واش عندكم نفس نوع البشره. بحال دابا انا ما عنديش البشره دهنيه مي عندي سورتو لا بو نورمال اميكس سيتادير كتكون عندي شويه هنايا في لا زون تي اللي تيكونوا عندي فيها شويه ديال الحبيبات ولا لي بوان نوار مي هنايا عندي نورمال. دونك ما عنديش ديك لابو اللي كتيدم ولا لابو اللي ناشفه بزاف. دونك فوالا لي سوان اللي انا كنصحكم بهم سي لهاد نوع البشره ديالي. دونك فوالا جيسبر ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لي ان بوتي كومونتير اي سورتو تقولوا لي شنو هما لي برودوي اللي نتوما ساليتيو هاد الشهر. دونك جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله لاندي مع الربعه ديالي 3 ديالكم. سلامه.